يلا سيري كلمي لينا la truite. ايو pièce مليحه، اكبر وحده كنشد هاد العام هي هادي. شو عويناتها كي دايرين، شو واحد اللوين سبحان الله العظيم فيها كي داير. ترى اللهم بارك وزيد في ذلك. الله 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 الله، pièce مزيانه. غادي نبداو دابا على بركة الله المصيد الاول. ال matériel راه déjà اللي شاف الفيديو الاول راه وريتو. القصبة ديما مترو 80، كاين ما كاين باس انا نذكرو بال matériel. ال moulinet 1000 سيانا، moulinet عادي ديال spinning 1000، ترقيعه 22، وكنعتمد اكثر على la cuillère. عندي des leurres صغار ما كنخدمهمش بزاف، هاد la cuillère فعاله بزاف وال light ديما. غنبداو على بركة الله، بسم الله. هاد المصيد كنجي ليه ديما. كاين هاد البلاصة هادي ما فيهاش ال courant، ولتحت كاينه واحد la chute d'eau. مشيت دابا la chute d'eau لقيت فيها الماء ناقص بزاف، ال niveau ديال الماء ناقص بزاف، وانا نطلع هنايا غنجربوا على مولانا. ضربات علينا هو هذاك، غنبقاو هنا واحد شويه، ما ضربات علينا نهبطوا عاوتاني la ville ونبقاو غاديين وكنكتشفوا في المصايد. كاينين شي مصايد لتحت كنعرفهم ديال la ville، وهنايا راه بعيدة شوية على la ville. علاش كنجي هنايا؟ حيت tranquille. حتى تما صراحة كاينين شي بلايص tranquille ولكن ماشي بحال هنايا. المهم حنا تابعينا فين ما كانت. ضربت علينا هنايا، de toute façon غنبدل المصيد، soit ضربت عليا soit ما ضربتش عليا غنبدل المصيد. هذه الحلاوه، كل مرة كتمشي لبلايصه تكتشف بلاصة جديده. parfois كطيح في شي مصيد ما عمرك ما شفتيه، اولا كتكون جيتي في شي ظروف ديالو كانت الشتا ولا شي حاجة وما بانش لك فيه، كتجي مرة اخرى في ما كتكون الشتا كيبان لك كيدير المصيد، donc كتقول نجرب، كتبقى غادي وكتجرب. هذه هي الصياده، الصياده كلها تجارب. هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم معايا، كان شي حاجة غادي نوريها لكم. وين الاخوان؟ ما خصهاش تمشي، ما شاداش مزيان. صبري الله، pièce زوينه، اللهم بارك، pièce زوينة ضرباتها قدامي. او زوينة زوينة زوينة. شو سبحان الله العظيم، décrochات في l'épuisette. شو سبحان الله العظيم، في هذوك اللوينات بحال الكوربين، سبحان الله العظيم. مليحة مليحة ال pièce، ضربتها ثقيلة. شو اللهم بارك، شو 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 pièce مليحة. قال الاخوان اللهم بارك، pièce زوينة، تقريبا من البياسات الكبار اللي شديت في هاد البلاصات. اللوينات تبارك الله كي دايرين، شو اللوينات تبارك الله كي دايرين، كتبري مع الشمس. نديوها نمنعوها ونكملوا الصيام. البلايص ديالها هما هادو. الا كان دابا شي وحده كدور هنا في هاد البلايص هادي، في هاد ال passage، غنشدها. هاي واحد السويفي وحده شبعاتني صغيرة. وعلى الاخوان وجدوا الطويجين. حنا دابا عندنا العافية ان شاء الله. الطاجين راه كنجيبو معايا واجد من الدار. voilà لا الطويجين راه غادي. العافية بانت لي قليله شوية، نقدر نزيد شوية العافية. خليوه يطيب، ارتاحوا شوية ونهبطوا نصيدوا. ايوا واحد العومه الدراري هنايا، يا سلام. الله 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 الله. نحطو الكاميرا في شي قنيته. سلام، شي واحد العومه الدراري، اللهم بارك. المهم نقية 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 بزاف. هاد الماء هذا ديال الثلج، الثلج اللي كيذوب من الجبال تيهبط مع الواد. الله، بحال اوريكا وكيمدن الويدان. الله الله، اللهم بارك. عرفتي fraîche، طاجين كيطيب وهي باردة، اجواء يا سلام. نتسنى الطاجين يطيب نمشي نمسح الفوطه نريح شوية. الا رشقت ليا غنهبط نصيد ليها هنا. ما بانش ليا حيت الماء واضح بزاف والماء قليل، غنخليها تكالما شوية حيت كان واحد السيدة كانت كتعوم حتى هي هنايا، donc غتكون الحوت تبرزط شوية. donc الا كان شي حوت هنا راه مشى وهبط، يا غنخليوها تكالما شوية ويقدر الحوت يطلع، حيت الحوت ديما كيتبع la chute. Sinon غنرجع فين صيدت هذيك ديال القبيلة، pièce زوينة اللهم بارك. صيدت تما شوية ونتغدى، وغالبا نهبطوا للمدينة. راه الخوت غادي نخليو طواجين يطيب هنايا على راحته واحد الساعة الا ربع. غنهبط نجرب هنايا فين كنت كنعوم قبيلة، غالبا ما غضربش عليا هنا، ما معولش عليها تضرب عليا الصراحة. غنشوف الا تكالمات شوية حيت الماء قليل والارض كتبان بزاف، donc حتى هي راه كتخايل عليها الا كان الماء واضح بزاف وقليل كتخايل عليها، donc كتقلب عليها ديما غنقلب عليها في البلايص اللي فيهم شوية ديال الماء، واخا غير نص مترو راه مزيانه. ملي كيكون الماء قليل بزاف بحال هكايا هنا راه ما تدورش هنايا، خاص تكون شي بلاصة vraiment تكون sauvage. هنايا كاين واحد شوية الماء، هنايا فين كنعوم راه كاين شوية الماء، donc الا تكالمات هي راه كدور ما كتبقاش بلاصة وحده، راه تقدر تجي هنايا لهاد البلاصة هادي كنت كنعوم قبيلة تقدر توشيني هنايا. Sinon غنطلع الفوق فين ضربت قبيلة، ونقدر نزيد نزعم شوية لقدام، المهم على حساب غنجربوه على مولانا. اخوان ما ضربتش عليا هنايا، ما عجبنيش اليوم المصيد هنايا. غادي نطلع عليها هنايا وغادي ال leurre ديالي ال cuillère غنجيبها مع الاتجاه ديال ال courant وغنشوف على مولانا. الزلالق كاين هنايا ولكن مع البوط تيشد شوية. بسم الله. نشوفوها واش ايوا هدا، نشوفوها واش غتضرب علينا هنايا. خصني نطلع الصراحة لهاد البلاصة هادي. واه توش. هاد ال perche من قبيلة وهي كترطع عليا، كتوشيها وكتمشي وكتوشي وكتمشي. شو ندير لها؟ ايوا في غدا سير ما عادش كتبان لكم وانا نطلع. هاي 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 دابا حصلتي شي من قبيلة وانتي غادا جاية. شو الالوان تبارك الله، شو. ولكن هاد perche ديما no kill، اصلا صغيورين. يلا سيري كلمي لينا la truite. ايو هاي بقات هنا ما مشاتش والو، ما بغاتش تبان الدراري في هذاك le calme اللي كاين هنايا اللي ضربت فيه الصباح، mais normal حيت دابا باقي شوية النهار، تقدر تضرب في العشية ساعة لا ربع ديال الطاجين راه دازت. هاد ال black bass كيعوم ليه، ولكن هاد l'étang هذا privé، عرفتي فيه les black bass كبار كبار بزاف، هما كيبانو في ال surface. Voilà غادي نمشي نقصيو طاجين وغادي نجمع ال paquetage ديالي وغنهبط لل centre-ville، ضروري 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 تما، surtout في العشية غادي نقدر نقيس شي وحده. خليكم معايا نمشيو نتغداو ونرجعو. Voilà الاخوان، انا غادي نتحرك دابا لل centre-ville، تحركت من البلاصة اللي كنت فيها، تغديت تمايا في ديك الطبيعة تما، ضربت واحد العومه عاوتاني اللهم بارك. الماء ديال الواد ديال هاد الويدان اللي كيكونوا صغار ديال الثلج، عرفتي الماء كيبقى بارد واخا الحرارة اليوم 33، ولكن الماء كيبقى fraîche. الصراحة العومه ديالو محسن من ديال les lacs، حيت les lacs الماء تيسخن، هذا الماء كيبقى هو هذاك حيت الماء ديما غادي. الحمد لله. الصباح داز زوين، صيدنا ديك pièce ديال la truite، ونشوفوا عاوتاني على مولانا. هي كتحرك شوية في العشية على وسط النهار، نمشي نشوف في ديك البلايص تمايا، كنعرف شي مصايد مزيانين في ال centre-ville، غادي نبلاصي الطوموبيل وغادي نكمل شوية على رجليا على مولانا. بقاو معايا ونتبعوا ال deuxième mi-temps ان شاء الله ديال البحث على السمك la truite، وخليكم معايا كانت شي حاجة انا معاكم. Allez à tout de suite. خوت كاين واحد les truites هنايا كنشوفهم كيبانوا ليا، غنلوح ليهم ونشوفهم واش غياكلوا. كانوا جوج بياسات، يا ربي يكونوا باقين. ها هي كتبان ليا وحده، ها هي تابعه تابعه تابعه، رجعت. نحاول نشدهم على المباشر. واه مشات. خوت انا جيت دابا لهاد ال barrage هذا، كاين الواد جاي من هنايا، الواد جاي من هنا من التحت من الفوق وهابط هنايا لتحت، كاين بحال ال barrage هنا، هنا الماء oxygéné كيتحرك، donc هي ضروري غتكون هنايا. بانوا ليا كيدوروا هنايا واحد 4 الحبات 3 5، شفتهم بعينيا كيدوروا حيت المضاوي، ما عرفتش واش يبان لكم القاع ولا لا. وضربت وحده وديكروشات، ودابا غادي نضرب في هذا ال bassin هذا اللي كيهبط فيه الماء، ضروري ما غتكون هنايا الا كانت غتقيسني. تبعتني وحده كبيرة حتى لحدايا، الله شكون باقا. واو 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 واو، ترى كبيرة اللهم بارك، ترى الصفا ما كتعرفها منين كتخرج. واه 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 وكبيره. هاد البياسه مزيانه، شوفوا شنو هي. الله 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 الله، بياسه مزيانه قد هذيك اللي ضربات عليا قبيلة ومشات. خصني سايس معاها، دارت على الخيط. بياسه مزيانه الدراري، يا ربي تسخر فيها. الله اللهم بارك، بياسه مزيانه مليحة ترى، اللهم بارك وزيد في ذلك. بياسه مليحة سارطه، ها هي غادا. Décrocher دابا. اللهم بارك وزيد في ذلك. شو واحد ال pièce قداش الدراري، اللهم بارك. ال record ديال هاد العام، اللهم بارك اللهم بارك. pièce مليحة الدراري. شو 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 شو، سبحان الله العظيم، شو عويناتها كي دايرين، شو واحد اللوين سبحان الله العظيم فيها كي داير. اللهم بارك، pièce مليحه، اكبر وحده كنشد هاد العام هي هادي. مليحة مليحة مليحه، اللهم بارك، مليحه، اللهم بارك. voilà الدراري، ما كومباطاتش معايا بزاف، جات مع ال courant حتى قربت عندي وبغات تدي شوية الخيط، الساعة لقاتني موجد الصنابري، كتابت الحمد لله، كانت سارطه، داكشي علاش ما عندها فين تمشي. voilà الاخوان، وصلنا للنهاية ديال الفيديو. الخرجه الصراحة اليوم دازت زوينة في الطبيعه، كانت la truite اليوم حاضره، كانوا بزاف ديال les touches، مشاو ليا بزاف ديال les truites اليوم، mais كانوا صغار، وكانوا جوج ديال les touches مزيانين، وحده record اللهم بارك، والاخرى ديك الاولى l'arc-en-ciel حتى هي زوينه. هي الصراحة كانت ال touche ديالها زوينة بزاف، ما كومباطاتش معايا بزاف حيت كان في اتجاه ديالي ال courant وعاوني جابتها عندي، والحمد لله اول مرة غادي نشد هاد ال gabarit هذا. ونتمنى ان شاء الله كيف ما قلت لكم فيديو عجبكم، ديروا like وتبارطاجيوه مع صحابكم. تهلاو في روسكم، تلاقاو في vlog جديد ان شاء الله. تهلاو.